صباح الخير، واش راكم حباباتي؟ واش راكم مع الصحه؟ صبحتوا بخير. اليوم جيتكم معجون التينه. صبحت عليكم معجون تاع التينه راهي شابه في بلادنا، سورتو كاين هاي خرجت هذيك تاع المعجون، هذه الخشينه هذه اللي عندها لا بورشينه اللي هنا عندك شغل زعما وليداتها هنا، فوالا تجي لا بورشينه. انا درتكم غير قيس 2 حبات برك، 2 حبات ويديروا خير وبركه. فوالا نبداو نكرفجوها. فوالا بسم الله نحكموا لا غاب ونكرفجو، ماشي تكرفجو حتى تنحو لها كلشي، غير ليجيرمون هكذا برك. نحو هذاك لو زيست، وهذاك لو زيست تاعها ما نرموش، نخبوه في حاجه ونديرو بور لي غاتو، نديرو بور لا بريوش، نسيبوه dans un cake et ça se conserve. فوالا هكذا كرفجوها. ها هكذا كرفجوها. فوالا معجون التينه مليح على بالكم، ديروه حطوه في البلاره في الفريجيدير، سا سكونسيرف اون اني. هكذا كي تجيكم واحده على غفله ما عندكمش حلاوه ولا تحطوا لاتاي وتبيسي تاع معجون التينه. اون جينيرال في الجزائر سورتو طالجي كاين معجون التينه في الشتاء. بعد ما كرفجنا حبات التينه تاعنا بيان، هاهم ليك بيان مكرفجين، هاهم ليك نديروهم في الماء ونخلوهم سوا يباتوا ليله كامله حتى يرقدوا من داك الصباح، سوا مع العشيه نعاودو نولو عليهم. ولو زيست هاوليك لو زيست نطموه، هاو لو زيست تاعنا ما نرموش باسكو لو زيست ينصاب لي غاتو، في حلوه الطابع، في المسكوتشو، في كلشي تديروه. نديرو في ساشي كونجيلاسيون ونديرو في كونجيلاتور ونخبوه. فوالا لو زيت دو سيترون، لو زيت تاع التشينا هادوما ما يترماوش، نسحقوهم. اما بعد ما خليناها قعدت نهار كامل هايليك، وبدلنا لها الماء 2 مرات، خاطر الماء تاعها يولي صفر، تطرق الصوريه تاعها وتطرق شويه القروصيه تاع لابوا تاع لو زيست هذاك، تطرق تاعها شويه لو جو تاعها. الوغ نحكموها ونديروها في طنجره طيب. فوالا ماكسيموم 1 اور، ساعه، خلوها طيب ساعه. وكي كي تحلو، كي تشوفوا الماء قريب ينشف، حلو شويه وديروا الموس. كي تشوفوا الموس تدخل فيها، ما تخلوهاش حتى تتزربع تنحل، خلوها شويه تقعد هكذاك صحيحه، باسكو مازلنا نطيبوها في لو جو ديالها. فوالا دونك نخلوها على النار ومن بعد نعاودو نوليها. بعد ما طابت التشيله تاعنا هايليك طيبه بيان، اي سخونه شويه، طيبوها بيان. فوالا كي دايره هكذا الموس يدخل، شوفوا ماشي طيبه بزاف باسكو مازال نطيبوها في لو سيرو باش ما تحرلكمش. نبداو نقسموها. فوالا نقسموها هكذاك، نحو هذاك المصران اللي داخل، نحو هذا بالك كويس سخونه. فوالا نزيدو نحو هذا منها. دوك كيما نتوما تحبوا تقطعوها اون دو هكذا. هذيك شوفوا، حب المرسوات كبار يقطعها اون دو، اللي حب مرسوات صغار يزيد هذيك لا موتشي يقطعها اون دو، بصح تتعجل لكم. ها واش بريفير، شوفوا هذيك جو بريفير تقطعوها اون دو باش يقعد لكم المرسو على حاله. فوالا هذيك en 3، c'est possible en 3. نزيدو هذه، كانت ميمتي الله يرحمها في الشتاء نشبعو معجون تاع التشينه،
مسكينه بالبياد ندير. حنايا ما كيدير لينا والجيران تو الموند. جاو 3 دي مورسو شبابه طيبه بيان. حول هذا دائما يتنحى. فوالا ونقطعوها هكذا، سهله ماشي حاجه واعره. فوالا نديروها لا بروميير فوا تنجحو فيها. هادي شويه نقطعوها نزيدو لها نلحوها باسكو ان غرو مورسو. دوك تجيبو طنجره ثقيله شويه، ثقيله وشويه عريضه باش ما تحرحر لكمش المعجون كي طيبوه ما يتحرحرش. هاي الطنجره تاعنا، هايليك نستفوهم هكذا، نستفوهم من الداخل، خاطر من بعد ما تخلطوا بالمغرفه ما توالو، خلوه يطيب هكذاك على قاليه. فوالا هكذا. على بالكم دائما المعجون تاع التشينا في الدار ولا نيمبورط كان معجون عندكم في الدار يجيكم واحد على غفله في الليل في النهار الصباح بكري ما عندكمش الحلوه، ديروا فنجان قهوه ولا براد لاتاي وتبيسي تاع معجون وانتم سطرتوا وجهكم. دوكاتيك نديرو 2 فيغ دو سكر، هاوليك 2 كيسان تاع السكر هكذا دبروهم في الفوق. فوالا باش تعقد لكم، باسكو على بالك نقدر نقول لكم ديروا كاس ونص سكر ومن بعد كي تبرد وتحطوها في الفريجيدير تقراص لكم ما تشد لكمش، يا ربي سمانه ومن بعد تقراص. مي كي ديروا 2 كيلات سكر سا ديبون في 2 كيلات فاش ديروا دوك 2 حبات كبار نديرنا 2 كيلات، ديروا كيلو تاع تشينا حبيبات كبار هكذاك ديروا 4 كيلات سكر، سا ديبون نتوما ولا لا كونتيتي. باش قلت لكم ما يقراش يقعد لكم يشد لكم، يقدر يشد حتى شهر. وكي تحبوا تكونجليوه الوغ ديروا دون دي بتيت بواط هكذا. والماء تاع التشينا اللي غلينا فيه خذوا كاس، هاوليك كاس تاع ماء تاع التشينا. فوالا نزيدو 2 كيسان تاع ماء، ونديرو شويه لاغوم تاع فلور دورانجي يعطي واحد البنه فيها تجي تري بيان. فوالا هكذا نحرحروها هكذا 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 شويه هكذا ونخلوها بتي فو. فوالا هيا نديروها فوق الغاز. نعاودو نوريو لكم ونوريوها لكم كي طيب على لاسيت تاع بريزونطاسيون. بعد ما طاب المعجون تاعنا وبرد ودرناه في التبسيل الله هكذا مع بقرة جلاتاي مع حلوة الترك، تاكلوه بالهنا والشفا ان شاء الله. هايليك شوفوا البريج كاش يجي شباب. فوالا ماهو كبير ماهو صغير، فوالا ويتقطع فاسيلمون. فوالا هذا هو المعجون تاعنا تاع التشينا. ديروا 2 حبيبات 3 حبيبات واش عندكم، ماشي شرط ديروا بالكيلوات، ديروا هكذا باش تزهوا روحكم وتزهوا فاميلتكم ووليداتكم بصحتكم. هيا بقاو على خير.